لعمل البسبوسة بدي كوباية سميد خشن وكوباية حليب بودرة، 3/4 كاسة سكر، نص كاسة مازولا، لوز حمصته نص تحميصة، معلقة كبيرة بيكنج باودر، لوز حمصته نص تحميصة، علبتين جيمر قشطة يعني، وطحينة عشان أدهن فيها الصينية. حضروا أغراضكم عشان نعمل خطوات مع بعض. أول إشي راح أدير الزيت، 3/4 كاسة زيت، وبعدين فوق السميد، وبعدين فوق الحليب والسكر، معلش الصوت، والبيكنج باودر. وبعدين حطيت عليهم علبتين الجيمر بخلطهم كويس. في ناس بخلطوها بالماكينة بس انا ما راح اخلط بالماكينة. في ناس بضلكوا تخلطوا لغاية ما تطلع هيك متماسكة. في ناس زي ما قلت لكم بيخلطوا بالماكينة اللي هي تاعت الكيك، خلاط الكيك، بس انا بعرف البسبوسة لازم بالايد. بحط معلقة طحينة في الصينية اللي بدي احط فيها البسبوسة عشان ما تلزق، وبدهنها فيها كلها من الحواف، بخليش اشي. هلا بحط العجينة بشكل متساوي، بعدين بفردها على كل الصينية. هلا انا فردتها بس ما راح اقطع. في ناس بعرفش بيقطعوا قبل ما يحطوها بالفرن، انا بدي اخليها تاخدها نص استوى بعدين اقطع واحط اللوزات. دخلتها الفرن بالنص على درجة 180، وهيني عاملة القطر مجهزاه، كاستين سكر على كاسة مي وكم نقطة ليمون لما يغلي. انا رفعتها بالفرن، قطعتها وحطيت اللوز، وهلا رح رجعها عشان تكمل تحميصها بالفرن. هاي البسبوسة بعد ما خلصت وصبيناها بالقطر، ان شاء الله تطلع مزبوطة. دعواتكم.